السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قواكم الله واسعد الله مساكم بكل خير. ابارك لاخوي نايف، والله يتمم له على خير ان شاء الله. صلوا على النبي. احس المايك مقدم واجد. يقول يا هيمنة شعري يا دكتاتورة، يا هيمنة شعري يا دكتاتورة، على المنصة جيت صوت وصورة، بقدح من أفواه المعاني فكرة، وابدع من أمجاد القصيد أسطورة. يا هيمنة شعري يا دكتاتورة، على المنصة جيت صوت وصورة، بقدح من أفواه المعاني فكرة، وابني من أمجاد القصيد أسطورة. بنيتها بإحساس طوبة طوبة لين أصبحت مبنية ومعمورة، لا تحسب أنها سهلة ومعقولة ومشلح ولبس خاتم وباكورة. در الفرايد ما يجيب الساهل مثل المحيط اللي نغوص بحوره. در الفرايد ما يجيب الساهل مثل المحيط اللي نغوص بحوره. وانا ملكت الفارقات الندر اللي لها الابداع ساطع نوره. يا هيبة الشاعر بصوت المنبر، ويا طنخة الشاعر وسط جمهوره. الليلة الليلة وكل حاضر، والله والذمة علي منذورة، تحرم علي غترتي وعقالي ما تشوش رجالنا المنعورة. الليلة الليلة وكل حاضر، والله والذمة علي منذورة، تحرم علي غترتي وعقالي إن ما تشوش رجالنا المنعورة. أخوة العزيزة ما يقند راسه كود السمين اللي يعزز دوره، ما عليكم زود. أخوة العزيزة ما يقند راسه كود السمين اللي يعزز دوره. جاكم سليل اللي يمينه تندى، ما جاكم اللي قاصرات شبوره. المجوداني ما عليها الشكة، كريم سبلة وافي بحضوره. اما يجيب اللي يجمل ولا يعود وساق الشعر مبتوره. اما يجيب اللي يجمل ولا يعود وساق الشعر مبتوره. سلام من شرق الخليج الآمن ينصى رياض المملكة وقصوره. جينا مبارك للصميدع نايف وصدورنا مشروحة ومسرورة. نايف ولد سالم عريب المجنى من نسل قوم نارهم مسجورة. عقيدات انحزت ولزت تاقة وقفة حرارة للملا مخبورة. عقيدات انحزت ولزت تاقف وقفة حرارا للملا مخبورة. من يوم كان الهوش سيف وحربة عيال الأبرز والعدا مدحورة. ومن يومها رجلية وخيالة كبود الأعداء من القهر مفطورة. يا سادة زبيد العريبة، يا سادة زبيد العريبة، يا سادة زبيد العريبة، لحظة شعركم الليلة خرج عن طوره. يحتار ما يمدح وش ما يمدح، حمله بعاتق منكبيه وزوره. يقلب التاريخ لكن يعجز عن ذكر أمجاد ما هي محصورة. مير الشعر له بالمدايح وقفة ما هي عن اللي يستحق مذخورة. بعض المدايح ما لها أي داعي مثل القرى منسية ومهجورة. وبعض المدايح هي كذا من ساقة مبطي وهي مقيولة ومشهورة. وأنا نظمت اللي تنومس ربعي اللي من حروف الشعر ممطورة. وأنا ما عليك زود. وانا نظمت اللي تنومس ربعي اللي من حروف الشعر ممطوره، اللي من حروف الشعر ممطوره. قصيدتي مثل الفرس سباقه قفانها، قفانها ما هي من هي قفانها ابدا ما هي مجبوره. جتني تدرهم بالشعر مليانه ما هي من هي ولا ماموره. قلته فمن هو يستحق قيفاني والنفس لخطت يا عرب معذوره. سلامت. بيض الله وجهك وصح الله لسانك. أحب أرحب وأحيي بالأمير سعود بن فواز الشعلان والأمير نايف فواز الشعلان اللي شرفونا وبيض الله وجههم.